السلام عليكم. مالك بنتي؟ سلام. سعاد سلام. صفاء سلام. يبارك. رشو يسلمك. ماريا. بور عندنا جديد كاين لي غارديغون فيات تاع كيابي، ميم لي بونطالون كيفهم تاع كيابي توجور. أميرة سلام. هماني إسلام سلام. أمين سلام. بون عندنا هنا غارديغون في الكيابي فيها من 2 حتى ل 12 حتى 12 عام، من 2 حتى ل 12. درت 75000 75,000. كاين هكا في الكغي، كاين في النوار هكا، كاين في البلو نوي. هذا في الكيابي داروا 75 هادو. سما سلام. ام حسام سلام. ندى. كاين هكا في الكيابي هكا وهكا في البلو نوي. كاين في الفيغ هكا فيغ بوتي. هما لا لي بونطالون على حسابهم. ها ولا كيما الفيغ. لي بونطالون تاني كيابي داروا 100,000 تانيك، فيهم لا طاي من 2 حتى ل 12 كيف لا طاي مع لي غارديغون. عاود نزيد نوريلكم النوار سي بون. كاين الجون هكا، كاين الغوز. ها هو البونطالون تانيك غوز على حسابه. البونطالون داير 100,000. ها ولا توجور في الكيابي بونطالون 100,000 والغارديغون 75. البونطالون فيه من 2 ل 12 ولي غارديغون تاني كيف من 2 ل 12. ما شاء الله ربي يوفق. ام امل امين. هذه اختي جو توصيل بويره لا حبيبه سما ما عندناش لا ليفريزون. سلموا لينا الشوميز وراها الشوميز. وين شفتيها؟ هذه مش شوميز، هذا اونسامبل. سلام اختي ربي يعاونك. حمال ديك سعيده. ام بسام طنبوله كل شاك سيمين نورو لكم شكون اللي ربح. كاين 3 بيرسون شاك سيمين عندهم بون تاع 400,000 بون داشا يشروها 400,000. وين رانا في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام طريق ال 11 و 51. كاين هكا تانيك فيها بزاف لي كولور. بون غارديغون هايله من 2 حتى ل 12 داير 75. والبونطالون تاني كاين هكا في الفيغ تاني كنجبدو لكم لي طاي كي ما تلقوش من في الغارديغون. فوالا كاين هكا في الفيغ والغوز والموطارد جاي هكا جون رايح الموطارد هكا. هذا جين ماشي لا طوال، جاي جين الاستيك سليم. ها ولا الاستيك ربي يعاون. امين ربي. بنتي سروال كيابي فاطمه تلحقتي عليها حامي ما شاء الله ربي يعاونك. بس ما يسلمك ميرسي. كاين هذا 100,000 هادو قال لهم هنا 100,000. كاين هكا تاني في الكيابي هذا يحبس في الويتون بصح هكا. وكاين في الاشام يحبس في 12 عام. هادو 100,000 كيما تلقوش لي طاي هنا نجبدو لكم ولا يخليكم غير البون اللي تشرو به غاردوه سيرتو اللي داو هاد لا سيمين بور ليشانج والطومبوله تاعكم.
ليشونج ما يديروه لكمش جماعه بلا تيكيت كاس اللي تشرو بيه، ميم قردوه للطنبوله اللي يربح. كاين ثاني ميتش صحيح. عندنا هذه دارت 60000 لي بوانتور من 22 وراهم صايبه من 22 ل 28. هذه فيها من 22 ل 28 فيها الغوز هكا. هذه كيما اللي كملت لنا هكا في الغوز وفي النوار. هاي هكا جاي ستيل تلبس مع ليبا ولا بلا ليبا، جاي شابه هكا. شوفي فيها هنا برودي. هذه دارت 60 فيها لي بوانتور من 22 حتى ل 27 28. كم ما شاء الله 46. ام بسام مرحبا بك بصحتهم. كاين هادو هكا داروا 100000 فيهم لي طاي من 1 حتى ل 10 3 دي هكا. فيهم بزاف لي كولور هكا هكا نوار. ثاني كاين الغوج. هادو داروا 100000 فيهم لي طاي من 1 حتى ل 10 بصح 10 تلبس ابوبري 8. كاين هكا في الفير تانيك. كاين في الموف. نحلو من 10 ل 6 ونص. سامدي تحلو وين نحلو كاع لا سيمين حالين. فاندغودي نحلو على 3 ونص. 60. عندنا هادو داروا 5000. عندنا لي غوب هادو من 6 حتى ل 10. من 6 حتى ل 10 دخلوا لاج 6 باسكو كان ولا طاي 12 14 ما بقاوش كملوا الموديل عاود دخل غير لاج صغير من 6 ل 10. كاين هكا في الفير وكاين عاود في هذا الفير. لا تحبس في 27 28. كاين هكا. كاين عاود هاد لا كولور. هادو داروا 220 لي طاي قلت لكم من 6 ل 10. كاين هكا في الجون رايح المطارد. كاين هكا هذا داروا 220. عندنا لي شورت تاع بريمارك فوالا في البريمارك فيهم حتى لاج 12. كاين هكا في الجين كولور وهكا. وكاين في الجين مجدة عليكي قاعده معاها تما وخليني كيما هذه دار 70 هكا. كاين ثاني هنايا كاين في الجين وفي لاطوال. كاين هذا الموديل هذا اللي فيه حتى ل 14 دار 120000 لا مارك طابالي هكا. هذا فيه من 4 حتى ل 14. جبدي لي هذيك البيج. كاين بول دومي سيزون دار 50 فيه بزاف لي موديل. جبدي لي لاغوب هذيك البيج هكا. كاين في البلو نوي هادي وفي البيج دار 120000. هادي فيها لي طاي حتى ل 14 تبدا من 4 من 4 حتى ل 5 من 5 حتى ل 14. الله يبارك ساره يبارك فيك. كاين قش دكور وي كاين بيان سور. كاين هاد لونسامبل ها فوالا فيه من 5 ل 6 5 ل 8 دار 290. فيه الغاز وفيه البيج. لي مونش تاعه كشابين هكا دار 290. لي بونطالون كيابي هما لا فيهم 3 كولور داروا 100000 فيه من 3 من 2 حتى ل 12 حتى 12 عام. كاين 3 كولور فيهم هكا. لي طاي نجبدوكم الداخل كيما تلقوش لي طاي هنايا. وكاين في الكارديغان ثاني من 2 حتى ل 12. كاين لي كولور هما لا لي كولور تاعها هكا جون نوار. دارت 75 الكارديغان 75. كاين بلو نوي هكا وهكا. وكاين الكري. هادي الكارديغان دارت 75 والبونطالون تاع كيابي دار 100000
ما شاء الله روعه. هو المحل بالضبط من فضلك انا في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام طريق ال 11 و 51. ماجدة جبدي لي لي شابو تاع هذا. عندنا كاين هذا الموديل هكا، هذا يلبس من 5 حتى ل 10 كاين هكا في الجون، هكا في الاورانج والغوش. ها ولا الشابو تاعهم شدي شوفي. كاين هذا اورانج هكا ديرو 220 هذا ثاني الغوش. كاين هكا في الغوش هادو ديرو 220. كاين هادو راه كاين من 19 هادو من 19 حتى شحال لا بونتور كبيره اللي باقيه 24 من 19 ل 24 هكا داروا 100000 اسبانيول. هادي شوف كي شابه. كاين هاد لاغوب دارت 50000 لي طاي من 3 موا ل 18 موا. لاغوب هادي دارت 50000. وكاين عليك باجي الا تبدلي لي خصوها وي جيبي غير التيكي تاعك ما لقيتش بصح اختي تجيبي 14 صح دوك نجيبو لكم الكبار ان شاء الله. والله لاج كبير توجور راهم يدوه تمتم. فوالا هادي تاني دارت 50000 تاني فيها من 3 موا 6 موا حتى ل 24 موا. عندنا هاد الموديل هكا داير 100000 فيه من عام حتى ل4 سنين هكا اونصامبل باش يبدلو قشام تاع العيد بيه بلا. كاين هكا روز فوشيا فيه 3 كولور. كاين هاد لونسومبل دار 80000 هذا فيه من 3 موا 6 موا تاني حتى ل 24 موا. عندنا في الغارسون هذا فيه حتى ل 12 من 4 حتى ل 12 فوالا اوريجينال. هذا شو التيشي تاعه كي داير. كاين هكا في الغوج هذا شباب للعيد دوزيام جور تاع عيد انسامبل كومبلي هكا. هذا دار 170 فيه حتى ل 12 من 4 حتى ل 12. كاين هكا في الفير وكاين في البلون. كاين موديل حلي لي تشوفي هذاك واحد خديجه حلي لي هذاك ها ولا هذا الجيلي هكا ساعه تنتحلها يلا هكا. هذاك راه بلا تريكو. شوفوا تريكو هو راه بونطالون هكا هذا فيه حتى ل 12 بونطالون سليم. موري لي التيشيرت تاعه ها ولا التيشيرت تاعه قيس نحلو من 10 ل 6 ونص. هذا البول تاعه هذا فيه 4 ans 6 ans 8 ans 10 ans 12 ans هاكا تشوف ميني فيست نتوما وريني ندى ان شاء الله غادي يدخلوا لي موديل ان شاء الله. ايش حيديروا 100000 هذوك. عندنا هاد الميتش فيها من 22 حتى ل 27 28 دارت 60. كاين هكا في النوار وفي الغوز هكا في الغوز دارت 60000. غادي نوريكم المحل اللي ما يعرفوش البلاصه اكزاكت. فوالا راكو جايين من المرومبا تاع المرشد وراكو جايين هاودين شغل طريق وين يفوتوا لي بيس وين يفوت ال 11 و 51 و 42 هاد الطريق تاعها. غتجو جايين كاين شوروم تاع الواطه عاود كاين هاد الدوره هكا تمشوا نيشان. ها ولا المحل اوكي فوالا. ها ولا حدانا هذا اللي حط كراسه على برا وكاع. وهذا الرومبا تاع لي زاشالام دونك رانا بين الرومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. رانا نحلو من 10 ل 6 ونص تاع الحشيه. مرحبا بكم السلام عليكم صحه فطوركم.